مؤسسة توطين العلم الوقفية بأبها تقدم لكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما كما علمتنا. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما فتقبل بعده تقبل معصوما ولا تجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أما بعد فبعد هذه بدأ نتقدم بالشكر للإخوة القائمين على الدعوة في هذه المنطقة، المكتب التعاوني للدعوة وإرشاد دعوة الجاليات والمجال على تنظيمهم مثل هذا اللقاء، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا الكلام حجة لنا لا علينا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، كما سمعتم الحديث سيكون هذه الليلة عن أسباب هلاك الأمم، وسأقتصر في ذلك على عرض هذه الأسباب ومسبباتها وصورها ونتائجها من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. والقصد من ذلك أن يعتبر أولو الأبصار، لأن الله تبارك وتعالى أمرنا بذلك في كتابه تبارك وتعالى في آيات كثيرة. يقول الله تبارك وتعالى: وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. يقول القرطبي في تفسير هذه الآية: ألا يعتبرون بمن أهلكنا من الأمم قبلهم لتكذيبهم أنبياءهم؟ ويقول الله الطبري: وقد أهلكنا أيها القوم من قبلكم من بعد نوح إلى زمانكم قرونا كثيرة كانوا من جحود آيات الله والكفر به وتكذيب رسله على مثل ما أنتم عليه، ولستم بأكرم على الله تعالى منهم، لأنه لا مناسبة بين أحد وبين الله جل ثناؤه فيعذب قوما بما لا يعذب به آخرين، أو يعفو عن ذنوب ناس فيعاقب عليها آخرين. هذا كلام الإمام الطبري في تفسيره. ويقول الله تبارك وتعالى في آية أخرى: يقول: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. ويقول تبارك وتعالى ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأن الله سميع عليم. هذه الآيات تتحدث عن قضية التغيير. الله عز وجل لا يغير ما بقوم حتى ما يغيروا ما بأنفسهم، سواء كان هذا التغيير نحو الأكمل والأفضل أو كان نحو الأسوأ. فإذا قدر أن القوم على ما يرضي الله عز وجل فالله لهم كذلك، ولا يبدأ التغيير نحو الأسوأ في أحوالهم حتى يبدأ التغيير منهم هم أنفسهم، فيغيرون الأفراد ويتوقعون على مثل هذا التغيير في ذواتهم نحو الأسوأ، فيحيط بهم عذاب الله بصورة من الصور بشكل من الأشكال، كما سيأتي بيانه إن شاء الله في السورة سنعرضها من كتاب الله تبارك وتعالى. يقول الله تبارك وتعالى حتى نعلم أن ما يمكن أن يصيب الناس سواء على مستوى الأمم أو الدول أو الشعوب أو حتى على مستوى الأفراد، الذي يصيبهم فإنما هو بما كسبت أيديهم. يقول الله تبارك وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. يقول الإمام الطبري في تفسير هذه الآية: يقول الله تعالى: ذكروا وما يصيبكم أيها الناس من
مصيبة في الدنيا في أنفسكم وأهليكم وأموالكم فبما كسبت أيديكم. يقول فإنما يصيبكم ذلك عقوبة من الله لكم بما اجترحتم من الآثام فيما بينكم وبين ربكم، ويعفو لكم ربكم عن كثير من إجرامكم فلا يعاقبكم بها. هذا كلام ابن جرير الطبري في تفسيره. وفي تفسير القرطبي ينقل القرطبي قول ابن مسعود رضي الله عنه: لو آخذ الله الخلائق بذنوب المذنبين لأصاب العذاب جميع الخلق حتى الجعلان في جحرها، ولا أمسك الأمطار من السماء والنبات من الأرض فماتت الدواب، ولكن الله يأخذ بالعفو والفضل كما قال تعالى: ويعفو عن كثير. هذه الآيات السابقة كلها تأمرنا أن نتأمل وأن نتدبر، فكانت هناك عقول تتأمل وتتدبر في هذه الصورة التي يعرفها الله تبارك وتعالى في كتابه للأمم السابقة وما أصابها وأسباب ذلك. وسيأتي عرض هذه الصورة، لكن بين يدي عرض هذه الصورة يرد سؤال: هل يمكن أن يصيب هذه الأمة ما أصاب الأمم السابقة من العذاب أم لا؟ الله عز وجل ابتلى الأمم الغابرة والأمم السابقة بأصناف من العذاب، وكان هذا العذاب الذي أصابهم على قسمين، على نوعين وعلى ضربين. القسم الأول يسميه العلماء عذاب الاستئصال، وهذا عذاب الاستئصال هو الذي يؤذي بالأمة جميعها من أولها إلى آخرها، فلا يبقي منهم أحد ولا يذر. وهذا عذاب الاستئصال مثل ما أصاب الله تبارك وتعالى به قوم نوح وعاد وثمود، فالذي أصابهم وسيأتي بعض وصفه وعذاب استئصاله لا يبقي ولا يذر، لا يبقي أحد أبدا إلا ما شاء الله عز وجل، كما يعني فعل مع نوح حينما حمل من حمل معه كما سيأتي به. أما البقية فانتهى، كل من فوق الأرض انتهى وتلاشى. هذا عذاب استئصال، وهذا القسم الأول والنوع الأول. النوع الثاني العذاب الشديد الذي قد يصيب جزءا من الأمة لكنه لا يستأصله ولا يأتي عليها عمدا تأتيه، وهذا كما ورد كالطواعين والطوفان، بعض الطوفان والكوارث التي قد تصيب مما يسمى خصف ومصر وما شابه ذلك. وهذا من أمثلة ما عذب الله تبارك وتعالى به فرعون وقومه وما قضى به على بني إسرائيل. هذا عذاب شديد لكنه يصيب أمة محددة ولا يكون عذاب استئصالي، يعني لا يؤدي إلى فناء الأمة المعذبة عن فترة أبيها. هذان نوعان من العذاب. نعود للسؤال السابق: هل يصيب هذه الأمة نفس العذاب الذي أصاب الأمم السابقة؟ العلماء يقولون أما عذاب الاستئصال فلا. أما عذاب الاستئصال يعني أن يسلط على هذه الأمة عذاب فيستأصلها بأي صورة من الصور عن فترة أبيها ويفنيها، فهذا رفعه الله تبارك وتعالى عن هذه الأمة ببركة دعاء نبيه صلى الله عليه وسلم. وهذا إنما هو ببالغ رحمة الله تبارك وتعالى جل ذكره وعلا، كما يقول الله تبارك وتعالى: ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. ومعنى هذا الكلام أن هذا العذاب نفسه يعني لم يرفع أصل جنسي، فقد يوجد، لكن الكلام على أثره، لأن الله عز وجل لا يهلك به الأمة على سبيل الاستئصال كما سبق ذكره. وفي هذا يقول الحافظ المقدسي يقول: وتأمل حكمته تعالى في عذاب الأمم السابقة بعذاب الاستئصال. ما الحكمة من ذلك؟ يقول المقدسي لما كانوا يعني الأمم السابقة أطول أعمارا وأعظم قوى وأعتى على الله وعلى رسوله
الذي ينالهم عذاب الاستئصال. قال فلما تكاثرت الأعمار وضعفت القوى رفع عذاب الاستئصال وجعل عذابه بأيدي المؤمنين، فكانت الحكمة في كل واحد من الأمرين مقتضته في وقته. هذا نقله ابن القيم عن الإمام المقدسي. لما بعث الله تبارك وتعالى رسوله صلى الله عليه وسلم فكان رحمة للبشرية، كما قال الله تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وكما قال تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وهذا اللفظ شامل، رحمة للعالمين كلهم. يقول ابن عباس: كان محمد صلى الله عليه وسلم رحمة لجميع الناس العالمين، فمن آمن به وصدق به سعد، ومن لم يؤمن به سلم من ماذا؟ مما لحق الأمم من الخسف والغرق، يقصد العذاب الاستئصال. وإلا فالله عز وجل والنبي صلى الله عليه وسلم قد أخبرنا بوقوع بعضه، يعني عقار الخسف في بعض الأمم، ومنها أمتنا، وسيأتي ذكر هذا إن شاء الله. ومن رحمة الله عز وجل أن يعني جعل من رحمة نبينا صلى الله عليه وسلم لهذه الأمة أنه صلى الله عليه وسلم دعا أن لا يهلك الله أمته بسنة عامة، فقال صلى الله عليه وسلم: وإني سألت ربي أن لا يهلك أمتي بسنة عامة، فقال الله له: وإني أعطيتك لأمتك أن لا أهلكهم بسنة عامة. وكما ذكرت فهذا إنما هو في العذاب الاستئصالي. أما أجزاء العذاب التي وقع أمثالها في الأمم السابقة، أن تصيب جزء من الأمة أو مكان معين أو فئة في عصر معين، فهذا وردت به النصوص الشرعية المتكاثرة التي سيأتي ذكرها إن شاء الله عز وجل. بقي أن عندنا بعض الآيات تدل على أنه قد يكون هناك شيء من عذاب الاستئصال، كما قال الله تبارك وتعالى: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. هذه الآية لما تلاها النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث جابر، تلا قوله: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم، ثم قال صلى الله عليه وسلم: أعوذ بوجهك. ثم قال في تكملة الآية: ومن تحت أرجلكم، قال صلى الله عليه وسلم: أعوذ بوجهك. ثم قال: أو يلبسكم شيعا يذيق بعضكم بأس بعض، قال صلى الله عليه وسلم: هذه أهون وأيسر. هذا في صحيح البخاري. الحافظ ابن حجر رحمه الله يقول: الإعادة المذكورة في هذا الحديث في حديث جابر وغيره مقيدة بزمان مخصوص، وهو وجود الصحابة والقرون الفاضلة، وأما بعد ذلك فيجوز وقوع ذلك فيهم، أي وقوع العذاب لبعض الأمة دون بعض. أختم هذه القضية بكلمة لشيخ الإسلام ابن تيمية يقول رحمه الله، يقول: وكان من حكمته ورحمته سبحانه وتعالى لما أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم ألا يهلك قومه بعذاب الاستئصال كما أهلكت الأمم قبلهم، بل عذب بعضهم بأنواع العذاب كما عذب طوائف ممن كذبه بأنواع العذاب. هذا كلامه رحمه الله في الجواب الصحيح. إذن فصار عندنا الآن الذي يمكن أن يصيب الأمة ليس العذاب الاستئصالي الذي يثنيها عن بكرة أبيها نافع بفضل الله ورحمته وببركة دعاء نبينا صلى الله عليه وسلم، لكن الذي يخشى منه هو العذاب الذي يقع فيصيب بعضا دون بعض في مكان دون مكان، أو بعض الأقوام دون بعضهم، فهذا سيوجد في الأمة وبصور متعددة، وهو الذي سيأتي ذكره إن شاء الله. طيب، آتي الآن إلى ذكر بعض صور العذاب التي ذكرها الله تبارك وتعالى في كتابه، وذكر مسبباتها ومقارنتها بواقعنا الذي نحياه ونعيشه. أول صورة من هذه الصور وهي أول عذاب وقع في الأرض الغرق أو الطوفان، ويمكن أن تسميه بلغة العصر الآن فيضانات أو ما أشبه ذلك. وهذا هو أول عذاب استئصال
إصرار عذب الله تبارك وتعالى به الكافرين من قوم نوح، كما قال تبارك وتعالى فأخذهم الطوفان وهم ظالمون، وكما قال تبارك وتعالى مما خطيئاتهم أغرقوا. يقول ابن كثير رحمه الله من كثرة ذنوبهم وعتوهم وإصرارهم على كفرهم ومخالفتهم رسلهم أغرقوا فأدخلوا نارا. هذا العذاب أيضا عذب الله تبارك وتعالى به بعد ذلك، لكن ليس على سبيل الاستئصال قوم فرعون، لكن دعونا في قوم نوح الآن. وكلنا في أذهاننا صور من كتاب الله عز وجل في آيات من صور متعددة تحدثت عما أصاب الله تبارك وتعالى به قوم نوح بعد أن بلغوا الإعراض والاستكبار والاعتراض على أنبياء الله والرسل على نوح عليه السلام. بلغوا ما بلغوا. تأملوا معي فقط في سورة القمر، في سورة القمر، وقبلها في سورة النوح التي سميت باسمه. ذكر الله تبارك وتعالى عنه أنه سلك كل الطرق والوسائل في دعوة قومه وإرشادهم للخير. يقول الله تبارك وتعالى وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم. تصوروا المنطق، جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. رأيتم الصورة هكذا، صورة الإعراض تصل لهذه الدرجة أن يصبح النبي نوح عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام يدعو الناس لا لذاته ولا لنفسه وإنما لمصلحتهم لتغفر لهم. فمن شدة إصرارهم لا يسكت وينكس أعصابهم فقط، لا، وإنما يجعلون أصابعهم في آذانهم ثم يقومون بهذه الحركة أن يستكشفوا استكشاف الدين فوق الرؤوس، ثيابهم فوق الرؤوس، ثم يصروا على هذا الفعل وعلى هذا الاستكبار وهذا الإعراض. ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأصبحت لهم الإصرار. يعني كل الوسائل والطرق سلكها معه، وليست مرة أو مرتين ولا يوم أو يومين، ولكن كما ورد 1000 سنة إلى 50 عاما. تصوروا أي مرحلة يبلغها هذا النبي صلى الله عليه وسلم من الصبر، وهو يواجه هؤلاء الأقوام ويدعوهم مع صور العناد والإصرار والاستكبار. وأي مبلغ بلغه من الصبر على هؤلاء وهو يدعوهم، وهذه أفعاله، ومع ذلك كان يصبر إلى أن وصلت المرحلة إلى مرحلة أسوأ كثير مما يمكن أن يتصور. وذكر الله تبارك وتعالى وقالوا وصل المرحلة وقالوا مجنون وازدجر. فوصلت المرحلة إلى مرحلة من الاستخفاف والرمي بالجنون والسفه، فلم يكتفوا فقط من مجرد العناد والإصرار والذهاب وترك الله، صاروا يتعرضون ويتكلمون عليه، لا سيما بعد أن بدأ يصنع سفينة بأمر الله له بذلك وهم يمرون عليه ولم تكن بلدتهم ولا مكانهم، لم يكن كلمة من البحر، فبدأوا يلعبونه بشيء من الكلام وبدأوا يعني يلعبونه بالجنون. وبعد هذا الصريح الطويل أخبرنا صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم أن له دعوة، أن لكل نبي دعوة مستجابة، فدعا ربه ربي إني مغلوب فانتصر. وهذه الكلمة بألفاظها إني مغلوب فانتصر من تأملها دلت بجلسها وألفاظها على مبلغ ما بلغ به الأمر، وأنها دعوة خرجت من قلبه إني مغلوب فانتصر. فجاء النصر مباشرة في صورة من صور الأعداء. قال الله تبارك وتعالى ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. تأملوا هذه الصورة لما دعا بهذه الدعوة. الآيات
تستشفي بأن مباشرة كأن الكلمة الأخيرة لم تنتهي خارجة من فم نوح عليه السلام إلا ويستجيب الله تبارك وتعالى بفتح أبواب السماء. ففتحنا أبواب السماء. يقول قرطبي في تفسيره يقول المطر ينزل من السحاب إلا هذا المطر مطر الطوفان، فتح الله عز وجل السماء فكانت أبواب، فبدأ المطر ينزل من السماء من هذه الأبواب وليس من السحاب. قال وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء. فجرنا الأرض عيونا يقول أصبح كل شيء ينبع بالماء حتى التنور مكان وجود النار والجمر أصبح ينبع بالماء. فالتقى الماء على أمر قد قدر، ماء الأرض وماء السماء التقى على أمر مقدر. ثم بدأت بعد ذلك وظيفة السفينة التي كان القوم يمرون عليه ويسعون منه ويستأجرون به بصنعه إياه. فبدأ نوح عليه السلام يركب سفينته ويحمل معه من كل الزوجين اثنين، وحمل معه أهله إلا ما سبق عليه القوم، يعني زوجته لأنها كانت مناوية على الليل. وتصور من هذا المشهد بدأت السفينة ترتفع لأن الماء خلاص بدأ يصعد شيئا فشيئا. فجاء بنوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح، فبعاطفة الأبوة ينادي نوح ابنه يا بني اركب معنا. فالابن الذي غلبت على عقله وقلبه تصورات المادية والأسباب المادية أنها نافعة في كل وقت وفي كل حين، قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. هذا الجبل طويل وكأنه سوف يحمي من الماء. فقال الأب وعاطفة الأبوة موجودة لكن اليقين بالربوبية أيضا قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. ثم النهاية وحال بينهم الموت لأن الموت بدأ يطفو ويصعد حتى فوق الجبال، وحال بينهم الموت فكان من المغرقين. ولذلك لا تنفع على أبوة النبي الصالح صلى الله عليه وسلم للابن إذا كان بهذه الصورة. لا تنفع أبدا بهذه القضية. ولذلك قال الله عز وجل لنوح عليه السلام لما نوح عليه السلام قال إنه من أهلي، رد عليه الله تبارك وتعالى وقال إنه عمل غير صالح، في قراءة إنه عمل صالح، أعمال غير صالح. وانتهى الأمر على أن الأرض كلها صارت خاطئة بالماء. هذه التي يقولون الآن في جغرافيتها أن 4 أخماس الأرض وهي مغطاة بالماء. فيما مضى في أيام الطوفان ما الذي حدث؟ الذي حدث التنفس تغطى أيضا مع 4 أخماس التي يقولونها الآن في جغرافيا، فتغطت بالماء كلها من أولها إلى آخرها. وأصبح المسلمون والفسقة والمعرضون والمستكبرون والذين كانوا يرجعون أصابعهم في آذانهم ويستغشون ثيابهم انتهوا وتلاشوا، وأصبح له ليس فوق سطح هذه القصيدة إلا هذه السفينة تجري بمن فيها من المؤمنين الذين ثمرت الدعوة ل1000 سنة إلى 50 عاما، وقد تعددت الأقوال حتى قيل أن هؤلاء عددهم 18 الذين آمنوا معه بجهد 59 سنة. ثم بعد ذلك أوحى الله عز وجل إلى السماء وإلى الأرض لا يرحم ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيظ الماء ذهب في الأرض. وكان قرطبي يقول إن مياه البحار والأنهار والمحيطات هي بقايا طوفان، بقايا الطوفان، واستوت يعني هذه السفينة على الجودي على جبل يقال له جودي، ونزل من كان على متن هذه السفينة 18 من البشر ومعهم من كل زوجين 2، وبدأت الحياة من جديد. بدأت الحياة من جديد، لكن حياة ماذا؟ ليست حياة البشر بما فيه الروح، لكن حياة التوحيد. حياة التوحيد الذي ليس معه شرك وليس معه فسق ولا فجور ولا معصية، لأن كل هذه الصور انتهت وتلاشت وأغرقها الله بالطوفان مع من أغرق من أصحابها وفاعلين. إذن هذه أول صورة العذاب التي ذكر الله تبارك وتعالى في كتابه، وهي من صور عذاب الاستئصال. الصورة الثانية الريح
طبعا أيضا هذا العذاب السابق الذي ذكرته عذب الله بجزء منه قوم فرعون، لكن ليس عذاب استئصال، بمعنى أنه إنما شمل فقط جنود فرعون. في السورة الله عز وجل يقول فأغرقناهم في اليم فأغرقناهم أجمعين، وعذب الله تبارك وتعالى بهذا السيل ملكة سبع. أما بالنسبة لقوم فرعون فقصتهم أشهر من أن تذكر. وقصة موسى مع بني إسرائيل كما يقول بعض السلف يقول عدوان لدودان، لا تكاد تجد سورة من القرآن تخلو من التحذير من أحدهما، الشيطان وبني إسرائيل. الشيطان وبني إسرائيل. فذكر الله تبارك وتعالى قصة موسى مع قومه ومع فرعون ومع بني إسرائيل في سور عديدة وبصور مختلفة، وفي كل سورة وكل آيات من كل سورة عبر عجيبة وعظيمة. لكن هي في النهاية أن الله تبارك وتعالى أرسل موسى إلى فرعون، وحدث ما حدث من الآيات التسع التي جاء بها موسى عليه السلام لإقناع فرعون ومن معه، ومع ذلك آمن من آمن من بني إسرائيل ومن قوم فرعون، ولكن أكثرهم كما قال الله عز وجل عنهم فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوم فاسقين، وصدقوا حينما رأوا الإمكانات الموجودة عنده، وأصبح يقول أنا ربكم الأعلى ويقول ما علمت لكم من إله غيري، وهم يطيعون ويسكتون على مثل هذه المعصية، وهي معصية ليست سهلة، هي كفر بالله عز وجل، هي منازعة لله عز وجل في ألوهيته وفي ربوبيته من فرعون. ومع كل الآيات التي جاء بها موسى في سور متعددة، ومع ذلك لم يحصل هناك أي اتعاظ، لا ليس له فرعون فقط، وإنما كان له أثر على قومه وكان له أثر عليه أيضا. فأما أثره على قومه فأثر السلطان دائما الناس على كل ملوكه، ويظنون أن بيده الحياة والموت والرزق وعدمه وما أشبه ذلك. وهذا لم يؤتي الله عز وجل البشر، وهذا نرى تقلب الأيام والليالي لأهلها، فتعجب بمثل هذا. نحن نرى حتى في الأوطان القريبة منا كيف أن من كانوا في السجون أصبحوا في مكان الحكم، ومن كانوا في مكان الحكم أصبحوا مكانهم في السجن، ولله الأمر يورثها من يشاء من عباده، والعاقبة للمتقين. ففرعون هذا كان أثره على قومه، وأثرهم عليه أنهم يعني سكتوا عنه وعن طغيانه وعن جبروته وفجوره وعن منازعته لله عز وجل في كبريائه وملكه وملكوته. فكان الذي حدث أن الله تبارك وتعالى أمر موسى أن يسري بمن آمن معه من بني إسرائيل، فخرج به، ولما خرج به اتبعه فرعون وجنوده، فذهب موسى حتى وصل إلى البحر، وفرعون ومن معه من جنوده يتبعون المشركين. فلما وصل إلى البحر نظر من كان معه موسى، خاصة من لم تختلط الهداية وتتعمق في قلبه، نظروا فإذا البحر أمامهم، التفتوا خلفهم فإذا فرعون جنوده، فصاحوا لنظرهم من أسباب مادية فقط، فقالوا إنا لمدركون. فإذا موسى يرد عليهم بنفس المنطق الذي دعا به نوح كما ذكرنا سابقا: كلا إن معي ربي سيهدين. أمر الله تبارك وتعالى موسى أن يضرب البحر بعصاه. تقول الروايات أن موسى ناول هارون وقال اضرب البحر، فضرب هارون البحر فما حصل شيء، فأخذ موسى العصا وضرب البحر فانفلق، فكان كل فرق كالطود العظيم. كتب التفسير تقول أن كان مع موسى من بني إسرائيل 12 سبطا من أصحاب بني إسرائيل، يعني 12 قبيلة من قبائل بني إسرائيل. وأن موسى لما ضرب البحر لم فقط يعني ينبسط له البحر واليابس طريق واحد فقط، لا، وإنما 12 طريقا فتح الله له في البحر 12 طريقا، فكان كل سبط من أصحاب بني إسرائيل يمشي في الطريق وينظرون عن يمينهم وعن يسارهم، فإذا هذا اليم وإذا هذا الموج كله فك كالطود العظيم. يقول شيخنا العلمي في تفسير هذه الآيات
حتى يأنس بعضهم ببعض ولا يستوي شيء. جعل الله تبارك وتعالى لهم في وسط الماء بين كل صلب وصلب فتحات ينظر بعضهم إلى بعض. ومضى موسى ومن معه يمشون على هذه الأرض التي كما يقال لم تشرق عليها الشمس إلا هذه المرة، وإذا هم يمشون على اليبس وخرجوا إلى الجهة الأخرى. وسحب الله تبارك وتعالى أثناء مرور موسى ومن معه، سحب خاصية الإخراج من الماء يربط من كان فيه، سحب هذه الخاصية وهو جند من جنود الله اعتبر بأمر الله لما ضربه موسى بعصاه. فلما وصل موسى إلى الشاطئ الآخر وفرعون وصل إلى الشاطئ الأول ونظر وإذا بهؤلاء يمشون، دخل فرعون ومن معه وراءه. فلما خرج موسى وقومه رجعت خاصية الإخراج إلى الماء فانطبق وأغرق فرعون جنوده. أما جنوده الذين استخفهم فأطاعوه فكانوا نكرات غير معروفين في أيام استخفاف فرعون لهم، فلم يذكر عنهم شيء إلا أنهم مغرقون وانتهوا وتلاشوا ولم يذكر لهم شيء. وأما فرعون فلا، فرعون هذا وصل إلى مرحلة من الطغيان والتجبر والتكبر صارت على كل لسان، فيجب أن يكون أيضا إهلاكه عبرة للمعتبرين وعبرة لمن يخلفه في حكم مصر من بعد ذلك. ولذلك قال الله تبارك وتعالى اليوم ننجيك ببدنك. لما؟ لتكون لمن خلفك آية، في قراءة لمن خلفك يعني في حكم مصر، ولمن خلفك لمن يأتي بعدك. فنجاه الله عز وجل كجثة هامدة، وأما البقية لا كانت من أسماء الجنود، وأما هو لا رفع جسمه على الماء. وبدأت الرياح تدفع هذه الجثة إلى جهة موسى وقومه. لما نظر بنو إسرائيل إلى الجثة خافوا منها لأنهم ما كانوا يصدقون، وخاصة أولئك الذين لم يبلغ الإيمان واليقين من قلوبهم مبلغا، خافوا أنهم ما استطاعوا أن يحتلوا من الجثة. لا زال هيبة الخوف من فرعون وتسلط عليهم ووصول مرحلة الخوف وفقدان الحرية الشرعية في قلوبهم وأسماعهم وعقولهم مبلغا، فكانوا يخافون منهم ميتا كما كانوا يخافون منهم حيا، حتى يعني وصل إليهم جثة هامدة. وهو على مسك ذلك أنه قمت الجثة بعد ذلك ولا تزال موجودة، لكن هذا لا يهمنا. الذي يهمنا هذه الصورة من صور الإغراء، صورة من صور العذاب التي الله عز وجل جعلها بهذا الماء الذي هو نعمة وأغرق بها فرعون وقومه بمثل هذه الصورة من الصور. هذا لكن الفرق بين عذاب قوم فرعون وعذاب قوم نوح أن عذاب قوم نوح عذاب استئصال لم يمكن ولم يفعل، وأما عذاب قوم فرعون فإنما هو عذاب لجزء من الناس وغيرهم ينظرون إليه من بني إسرائيل. وهكذا يمكن أن يقال في ذلك السيل والطوفان الذي أصاب مملكة سبأ كما قال الله تبارك وتعالى فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العلم وبدلناهم بجنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي وقصتهم مشهورة. صورة ثانية من صور العذاب غير الإغراق بالماء الريح، العذاب بالريح. وهذا العذاب هو الذي عذب الله تبارك وتعالى به عادا أو قوم عاد لما كفروا ربهم. يقول الله تبارك وتعالى وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتي، ويقول تبارك وتعالى فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا. وإنما هي الصرصر هذا هو الصوت الذي كان يخرج من الريح، والريح كلما زادت واشتدت وقويت يسمع لها صريخ. والريح التي أصاب الله تبارك وتعالى بها قوم عاد في الأحقاف كانت من شدتها سماها الله عز وجل صرصرا. وتأملوا معي أيضا هذه الصورة التي عرضها الله تبارك وتعالى لقوم عاد في سورة الأحقاف. يقول الله تبارك وتعالى واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف
والتحدي إلى أن أصبح يقول فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله، ليس طاقتي للتحمل من هذا الأمر، إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به. هذه مهمتي ومهمة كل نبي وكل رسول وكل مسلم وكل داعية هي البلاغ. ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا، فأتاهم الجواب قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. تأملوا الآيات، تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا تدمر كل شيء وسلمت المساكن فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم محطمة وإنما هي آثار. كذلك ننزل قوم المجرمين. فهذه صورتهم أنهم أعرضوا فأرسل الله عز وجل عليهم هذه الريح التي بدت فيما بدت في صورة ماذا؟ في صورة ريح أو في صورة مطر سيأتي وما أشبه هذا. قالوا هذا عارض ممطرنا، فكان الجواب أن هذه. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم كما سيأتي ذكره في بعض الآثار تقول عائشة رضي الله عنها وكان صلى الله عليه وسلم إذا رأى غيما أو ريحا عرف ذلك في وجهه صلى الله عليه وسلم قالت يا رسول الله الناس إذا رأوا الغيم فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر، وأراك إذا رأيته عرفت في وجهك الكراهية. فقال يا عائشة ما يؤمنني أن يكون فيه عذاب، قد عذب قوم بالريح ورأى قوم العذاب فقالوا هذا عارض ممطرنا على الصحيحين، ورأى قوم العذاب فقالوا هذا عارض ممطرنا. هذه صورة أخرى من صور العذاب وهي صورة الريح. الصورة الثالثة وهي صورة الصيحة. والصيحة يعني يقول فيها القرطبي في تفسيره صيح بهم فماتوا، ويقال الذي صاح بهم جبريل، ويقال غيره. ويقول القرطبي أنها كانت صيحة شديدة خلعت قلوبهم، وهذه الصيحة هي التي عذب الله تبارك وتعالى بها قوم صالح كما قال تبارك وتعالى وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. وقال تبارك وتعالى إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. هذه الصيحة طبعا هم الآن يقولون العلم يقولون أصلا سمع الإنسان له درجات، يعني حد أعلى وحد أدنى. أنا سمعك أنت يا الإنسان لك حد أعلى لك حد أدنى. فالحد الأدنى إذا صار فيه همس دون هذا الحد ما تستطيع أن تسمع شيء، مع أنه يوجد من المخلوقات وبالذات من الدواب من هو أرغب سمعا منه ويستطيع أن يسمع ما لا تسمعه أنت. وذكرت بعض المفسرين في قول عز وجل اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، في قوله قدر فهدى يذكر بعض الآيات التي فيها شيء من العجب. فمثلا يقول لك أن تأخذ مثلا فراشة خذها واجعلها في مثلا كأس من الزجاج بهذا الشكل وتوضع عليها، خلاص ستبقى تدور هي في داخل هذا الكأس. بعد دقائق سترى ذكر الفراش يدور حولها مباشرة، يدور حولها. كيف استطاعت أن تبلغه وأن توصل الأمر إليه؟ لا بأس على كل حال السمع له حد أدنى، ما كان قلنا لا تستطيع أن تسمع، وله حد أعلى. هذا الحد الأعلى يعني هذا سمعك يا أيها الإنسان. ولذلك لو وجد صوت أعلى من هذا الحد الأعلى هذا الإنسان يرتج معه يعني دماغه ويقذف الدم مباشرة من أذنيه أو من أنفه بسبب قوة الصوت الذي يعلو فوق مستوى السمع الذي عنده. هذا العلم الذي يقول مثل هذا الكلام. طيب هذا الذي يحدث الآن هنا كانت صيحة، وهكذا يقول المفسرون كانت أعلى بكثير من الحد الأعلى الذي يمكن أن يمتلك سمع
والذي حدث أن هذه الصيحة خلعت قلوبهم من أماكنها لشدتها، ماتوا بهذه الصورة. ولذلك هذه الصيحة هدد الله تبارك وتعالى بها المشركين، فقال تبارك وتعالى: وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواid. وهذه الصيحة هي التي أيضا في آخر الزمان يعني يصيح فيها الذي ارتكم الموت، فتكون الصيحة فيأتنا كل من فوق الأرض إلا من شاء الله، ثم تكون بعد 40 سنة صيحة أخرى التي يقوم فيها الناس برب العالمين. إذا فهذا نوع من العذاب، ويوجد شيء منهم عند البشر. لذلك الآن طائراتهم التي يقولون تكون سرعتها فوق الصوت لا يمكن أن يجعلوا مطارات تهبط فيها الطائرات قريبة من الوجود. وكذا بعض الأسلحة التي يكون لها صوت كبير يعني يمكن أن يؤثر على الإنسان، تجد أنهم يجعلون على آذان الإنسان شيئا من الحماية والوقاية حتى لا يصيب مثل هذا الصوت. لأن البشر ضعيف، سمعك أصلا لحد معين لا يمكن أن تتجاوز. فبالتالي لما يأتي صوت أضخم من هذا الحد الأعلى يكون سبب النقص. وهذا الأمر هو الصيحة التي تكون يعذب الله تبارك وتعالى بها أقوام من الناس. الصورة الرابعة من صور العذاب الحاصل. ومقصود الحاصل كما يقول بعض المفسرين هو الحجارة. والحجر يكون هي الحصباء التي تكون معلية، حجارة صغيرة تكون معلية. وهذا هو الذي عذب الله تبارك وتعالى به قوم لوط، كما قال تبارك وتعالى: إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر. وقال تبارك وتعالى: فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا. وقال تبارك وتعالى: وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. يقول مجاهد في قوله وما هي من الظالمين ببعيد، يقول: ما الحجارة من ظالم قومك يا محمد ببعيد. وهو نفس العذاب الذي عذب الله تبارك وتعالى به أصحاب الفيل، كما قال تبارك وتعالى: فأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. طيب، دعونا نتأمل فقط في قصة قوم لوط. فقوم لوط هؤلاء شداد من البشر، وأصبحوا كما أخبر الله تبارك وتعالى أنهم يأتون الرجال شهوة من دون النساء. ولذلك ابتلاهم الله عز وجل بأن أرسل إلى نبيهم لوط الذين كان يحذرهم من هذه الفعلة الشنعاء، فأرسل إليهم الملائكة وكانوا على صورة رجال ليس وجوه، فدلت عليهم زوجتهم، فجاءوا إلى لوط يهرعون مسرعين، فخرج إليهم وأراد أن يصرفهم وقال: هؤلاء بنات هن أطهر لكم كما خلق الله البشر، يعني تزوجوهن. والله عز وجل خلق البشر بهذه الصورة، الرجال يميلون إلى النساء والنساء تميل إلى الرجال، هكذا فطر هذا الفطرة البشرية. أما احتفاء الرجال بالرجال والنساء بالنساء هذا هو الشذوذ بعينه، وسيأتي ذكر مثل هذا الظاهر. فخرج إليهم وقال: يعني هؤلاء بنات هن أطهر لكم، يعني تزوجوهن. وهذا الذي فطر الله عليه البشر. فرفضوا وقالوا: إنك تعلم ما نريد. فقال: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. حين الله تبارك وتعالى أنطق رسله الذين أرسلهم إليه، قالوا: يطمئنون نوح لن يصلوا إليه. ثم كان الذي كان بعد ذلك أن الله تبارك وتعالى أمر لوطا فخرج بمن آمن معه، وجاء بعد ذلك جبريل عليه السلام فحمل تراب لوط. تقول كتب التفسير عدد القرى 400 قرية من قرى سدوم، منطقة الآن بجوار العربية. حمله جبريل عليه السلام على واحد من أجنحته، جناح واحد فقط. وجبريل لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم على يده الحقيقية له 600 جناح، فحمل هذه القرى 400 على جناح واحد ثم رفعها إلى السماء. يقول
كتب التفسير حتى سمعت الملائكة نباح كلابهم وصياح ديكتهم ثم كفأهم يعني غلبهم ثم أتبعهم بالحجارة. هذه هي صورة الهلاك بالحاصل بالحجارة. ولذلك جعل هذا الجنس عقوبة الرجل للزاني وعقوبة من يفعل فعل لوط وهو الرجل. ولذلك يعني ذكروا أن من يفعل مثل هذا الفعل يعني بعض أقوال العلماء في كيفية تعذيبه أنه يؤتى به إلى أعلى شهر موجود في البلد قياس على ما فعل الله بقوم لوط، فيؤتى به إلى أعلى شهر سواء جبل أو عبارة أو ما أشبه ذلك ثم يقذف من فوقها. يقول لك بعض الناس يستقبلوا بالحجارة. فإذا انتشرت من هذه الفاحشة في الناس فهذا علاج أو هذه عقوبة من يفعل مثل هذا. والصورة التي بعد ذلك من صور العذاب والهلاك للأمم الخسف. والخسف يقول عنه القرطبي في تفسيره هو الذهاب في الأرض. وهذا الخسف ذكر الله تبارك وتعالى أنه عذب به قوم قارون. عذب به وقارون سيرته معروفة وكان من قوم موسى فبغى عليهم. أعطاه الله تبارك وتعالى من الكنوز ما إن مفاتيحه لا تدخل به كل عصبة من الرجال. يقال أن كانت مفاتيح الخزائن مفاتيحها فقط يعني لا تستطيع أن تحملها رجال أقوياء. وكان يخرج قارون في زينته على قومه ومعه 4000 وصيف يعني من الحواشي والعبيد وما أشبه ذلك، وكلهم قد رصعوا بالجواهر واللآلئ والدرر. وكان يقول في هذه الأموال إنما أورثها كابر إنما أوتيته على علم عندي. وكان هناك فئة من الناس ممن تعلقت قلوبهم بالمال كانوا يتمنون ويقولون يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه له حق عظيم. قال الله تبارك وتعالى فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. هذا الخسف كما ورد في الحديث وهو يتجلجل فيه إلى يوم القيامة. وهذا أحد أنواع العذاب الذي عذب الله تبارك وتعالى به الأمم السابقة. ولكن هذا العذاب الذي هو عذاب الخسف سيكون أيضا في هذه الأمة، وليس شرط فقط في العلامات فيما ورد في ذكر العلامات العشر الكبرى من علامات الساعة والتي فيها 3 خسوف: خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب. ليس فقط هذا، وإنما هناك أيضا خسوف غيره. وإلا هذه الخسوف 3 هي الأحاديث الصحيحة واردة فيها. ومنها الخسف الذي يكون في جزيرة العرب، وهذا ورد في حديث عائشة وغيره في الصحيح. قال صلى الله عليه وسلم يغزو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء بصحراء خسف بأولهم وآخرهم، يخسف بهم جميعا يعني بأولهم وآخرهم يعني بهم جميعا. قال قلت يا رسول الله فيهم أسواقهم وضعفاء. أسواقهم يعني الذي سيق هذا غصبا عنه وضعفاء. قال يخسف بهم جميعا كلهم هذا يخسف بهم جميعا ويبعث كل على نيته. هذا خسوف ظاهر وواضح. لكن ورد في حديث عمران بن حصين في الحديث وهذا الحديث يعني وحسن بغيره قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. متى؟ قال إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. إذن فينتظر في حال ما إذا كثر الغناء وانتشر وأصبح في أوسط الناس وكثرت المعازف وانتشرت يخاف على الناس من الخسف والمسخ والقذف. ولذلك أيضا في صحيح البخاري النبي صلى الله عليه وسلم قال
ليستحلن أقواما من أمتي الحر والحرير والمعازف، يعني يستحلون الزنا والحرير الذي هو حرام على ذكور الأمة، وإن كان حل للإناث لا يستحله الرجال، ثم يستحلون المعازف. ثم ذكر تكملة الحديث أنهم يستحلون هذه المعازف. أخبر صلى الله عليه وسلم أنه تروح سارحتهم يعني من ينصح لهم أغنامهم وإبلهم ومواشيهم. قال فيبيتون في أصل جبل، لكن يبيتون على ماذا؟ على الغنى، فلا يصبحون إلا وقد مسخوا، إذا هذا صورة من صور المسخ. فأقول هذا حبا للأسف أن الآن قضية المعازف والغنى هذه انتشرت حتى أصبحت مجاهرة في وسط الناس. ومصور ذلك أنك الآن تأتي إلى المساجد التي الأصل أن لا يقع فيها إلا ذكر الله، فيأتيك الآن ما يزعجك بنغمة جواله فإذا بها موسيقى، وهي من هذه المعازف التي أخبر الله تبارك وتعالى بها. ولم يكتفي هؤلاء من الناس بأن يسمع نفسه الحرام، فأصبح يزعج المصلين وفي بيوت الله. وكل مثل ذلك فيما استمرعه الناس مثل هذه القضايا في بيوتهم أو حتى في حفلاتهم، لا في زواجاتهم. أصبح كثير من الناس يعني يبتدئ زواجه بما يغضب الله تبارك وتعالى من كبار القينات والمغنيات والمعازف ويتفننون فيها، وهذا فيه الهلاك إذا أقر مثل هذا الأمر. وإذا انتشر هذا في الأمة فانتظروا بعد ذلك مسخا وخسفا وقذفا. هذا المسخ يا الأحبة ذكره الله تبارك وتعالى في كتابه، وقال تبارك وتعالى أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. وقال تبارك وتعالى إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. الآن الزلازل هذه التي تحدث هي صورة من صور هذا الخسف، هي صورة من صور الخسف. ولذلك أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الزلازل تكثر بين يدي الساعة، وعلامة الساعة كانت الزلازل. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث لا تقوم الساعة حتى يطلب العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج والقتل. هذا الحديث صحيح البخاري لما شرح الحافظ بن حجر شرحه في القرن التاسع، فكان يقول وقد وقع في كثير من البلاد الشمالية والشرقية والغربية، وأنه كان يقيم في مصر. الحجر كان في مصر في القرن التاسع يتكلم في شرح هذا الحديث لما جاء إلى هذا العالم الذي كثرت الزلازل، قال وقد وقع في كثير من البلاد الشمالية والشرقية والغربية كثير من الزلازل. ثم قال كلمة، قال ولكن الذي يظهر أن المراد بكثرتها شمول الحرب ودوامها، يعني تستمر بهذا الشكل. وهذا من علامات الساعة. وإذا كان حتى يخشى على الأرض إذا بدأت تهتز فإنما تهتز بشيء. ولكن عمر رضي الله عنه لما يعني حدث مثل هذا أن الأرض اهتزت في المدينة في عهده، قام خطيبا الناس وقال لهم والله إن ماتت يعني اهتزت مرة أخرى لا أشارككم فيها أبدا. يعني بعض الناس يظن أن مثل هذه الظواهر الكونية التي نسميها الظواهر الكونية يظن أن فقط فيها أنها لأسباب معينة، سواء الخسوف أو الكسوف أو الزلازل أو البراكين أو ما أشبه. يعني من خلال الدراسات يرون أنها بأسباب معينة. طيب حتى لو وافقناك أن هذه الأسباب، من جعل هذه الأسباب تأتي بهذه الصورة؟ من هي الأسباب بهذا الشكل فجعلها تحصل بهذا الشكل الذي سبب هذه الزلازل أو البراكين أو ما أشبه ذلك؟ كل الله تبارك وتعالى. من صور العذاب أيضا وأسامح معها قليلا الجوع والعطش والضيق في الأرزاق، وهذا هو الذي عذب الله تبارك وتعالى به قوم سبأ. تأملوا معي الآية التي ذكرناها من قبل. يقول الله تبارك
كفران هذه النعم، كفران نعمة الأمن وكفران نعمة الرزق والرغد. قال الله تبارك وتعالى فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع مكان الضرر والخوف مكان الأمن بما كانوا يصنعون. وقال وبدلناهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وهذا كما اتضح في قوم سبع أن الله عز وجل جعل لهم يعني في بلاد اليمن جعل لهم الأرزاق بشكل غريب، فأصبحوا في أمن واطمئنان ورغد من العيش. وكانت تكون المرأة تأخذ الكيس أو الزنبيل أو المكتل على رأسها، ومجرد ما تمر تحت الأشجار فيسقط في مكتلها كل أنواع الفاكهة. تصور من هذا الأمر وصل مثل هذا الرغد من العيش. وبدأوا بعد ذلك بعد بين أسفل، فالله عز وجل سلط عليهم كما سبق وذكرنا سيدنا وشتتهم الله عز وجل، ولم يبق لهم من الرغد العيش إلا ما ذكره الله تبارك وتعالى من شجر العسل والخمر وشيء من سدر قليل. والسبب ذلك جزيناهم بكفرهم وهل نجازي إلا الكفور. وهذا نحب أن نمر بسبب المعاصي. يسلط الله تبارك وتعالى الجوع والعطش وضيق الأرزاق وارتفاع الأسعار بسبب وجود المعاصي والسيئات. وتأملوا معي هذا الحديث، حديث عبد الله بن عمرو، سأتلوه عليكم ثم سأقف مع الخمس الجزئيات الموجودة فيه. ثبت في الحديث، وهذا الحديث يعني حسنه الشيخ الألباني رحمه الله في سنن ابن ماجه في مصطلح الحاكم وصححه ورفعه الذهبي. ثبت عن عبد الله بن عمرو قال أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا معشر المهاجرين خمس أعوذ بالله أن تدركوهن. ما هي؟ تأملوا معي. الأولى لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مروا. إذن هذه الأولى. ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة وجور السلطان. ثلاث قضايا. إذا نقص المكيال والميزان ثلاث قضايا. أخذوا بالسنين يعني القحط وشدة المؤونة، هذا الشاهد الجوع والعطش وصعوبة الحياة وجور السلطان. ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطر. الرابعة ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. الخامسة وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. هذه خمس قضايا يقول فيها النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه المهاجرين منهم، يقول خمس أعوذ بالله أن تدركوهن. أما الأولى فهي انتشار الفاحشة. وانتشار الفاحشة قد يتصور أنها فقط له صورة معينة، وقد كان في الجاهلية أصلا البيوت ذات الرايات، بمعنى أن كان في الجاهلية في مكة وفي غير مكة البيوت ذات الرايات يعني أعلام على البيوت الذي يريد فيها الدعاء. وهذا العصر هذه البيوت موجودة في كثير من الدول ومكننة، بيوت الدعاء مكننة بصور مختلفة. هذه صورة، لكن صورة انتشار الفاحشة لأن ليست الفاحشة فقط قضية الزنا، لا، من صورة انتشار الفاحشة انتشار التبرج والسفور والاختلاط، ابتلال المرأة سواء في المسلسلات التلفزيونيات أو في صور الجرائد والمجلات أو في مواقع الإنترنت أو ما أشبه ذلك.
كل هذا من انتشار الفاحشة. من انتشار الفاحشة أن تكون هذه الصور تنتشر في أوساط الناس، وأن يكون الناس يعني يصبح انتشار الجنس في أوساطهم بصور مختلفة عن طريق هذه الوسائل والاستغلال والتقنية في مثل هذه القضايا، وتصبح تتبادل بجوالات بشتى الصور. هذا لابد من انتشار الفاحشة، هذا من انتشار الفاحشة. وذلك إذا انتشرت مثل هذه الأنواع في الناس فانتظر بعد ذلك ما يترتب عليها، وهو انتشار الأوجاع والأسقام التي لم تكن في مضى من الأمور. وقبل أن تأتي الفترة المتأخرة هذه كان ينتشر في أوساط الناس أمراض يسمونها السيلات والزهري وكلها أمراض جنسية، ثم اكتشفوا لها نوع من العلاجات فابتلاهم الله عز وجل بما يسمى كلينس فقد المناعة. ولما تأتي إلى سببه تجد أنهم يكونون علاقات محرمة، يعني انتشار فاحش. ومع أن نقول ما أنزل الله داء إلا أنزل له دواء، علم وجهل، أي لو أنهم وصلوا إلى اكتشاف علاج بمثله لهذا الداء فنقول وسيأتي الله عز وجل بما مقتضى هذا الحديث لأوجاع وأسقام لا يعرفونها من قبل، ما دامت الفاحشة تنتشر فيهم بهذه الصورة. ونحن نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أنه يعني في آخر الزمان يأتي أناس يتهارجون، يعيشون يتهارجون كما تتهارج الأمم، ويتسافلون فيما بينهم كما تتسافل الدواب، بمعنى أن الزنا يصبح علانية في أوساط الناس، ويصبح الرجل يزني بالمرأة في الشارع حتى يكون خير الناس في ذلك الزمان. صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يقول أعوذ بالله أن تدركوهن، حتى يكون خير الناس الذي يأتي بهم في كلهم تواريتم خلف هذا الجدار، يعني لما هو في الشارع خلف الجدار، هذا خير الناس في ذلك الزمان. هذا في انتشار الفاحشة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول أعوذ بالله أن تدركوهن، فإذا انتشرت الفاحشة انتشرت هذه الأسقام والأوجاع وابتلاهم الله تبارك وتعالى بها. الأمر الثاني قال ولم ينقصوا المكيال والميزان، وليس القصد المكيال والميزان الصورة النمطية التي ذكرت فقط في الحديث، لا، إنما المقصود بانتشار أنواع البيوع المحرمة، لأن نقص المكيال والميزان له عدة صور يدخل في كل بيع، في كل شيء مكيل وفي كل شيء موزون. وإذا استجد الناس موازين أخرى غير الكيل وغير الوزن فيدخل في هذا التكليف، وهو الذي ينتشر في أوساط الناس بيوع ومعاملات محرمة بصور شتى مختلفة. فإذا حدث هذه الأشياء المحرمة تنتظر 3 عقوبات: الأخذ بالسنين، يعني نقع من السماء، وهذا هو الذي يفسر يا أحبة مثل ما فيه الآن. نخرج نستسقي ونطلب الله عز وجل في المطر وفي الغيث من السماء، ولكن كما قيل ندعو الله في كل كرب ثم ننساه عند كشف القلوب. كيف نجد إجابة لدعاء أرسلنا طريقا عن الذنوب؟ وهذه الصورة مصورة لما تأتي إلى أغلب الناس تجد العسل والمحرمة، وتجد صور البيوع التي يدور من نقص المكيال والميزان انتشرت في أوساطهم، فعاقبهم الله بهذه السنين، ثم يعاقبهم بشدة المهلة، ثم يعاقبهم أيضا بجلب السلطان ولعلهم بعد هذا ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إذا هذا الحديث يا أحبة هو يخبر عن واقع نحيا ونعيشه، فإذا حدث مثل هذا أقصد الغش في الأموال والمعاملات التي تحدث بين الناس، سواء كان كيلنا أو وزنا أو ما عدا ذلك، فعند ذلك تكون 3 من العقوبات: قحط السنين، وشدة المؤنة، والمقصود بها الضيق في الرزق، مع أن قد يوجد لدى الناس لكن يصبح فيه شيء من الضيق في الأرزاق فيما بين الناس، والتنافس عليها والشح فيها عليه، والجور من السلطان، الظلم من السلطان. هذا عقوبة يسلط الله تبارك وتعالى على المجتمعات فيها مثل هذه القضايا. ثم قال ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطر. إذا فهذه أيضا عقوبات ثالثة. وقضية ثالثة وهي أن يصبح الذين تجب عليهم الزكوات في أي نوع من أنواع الأموال التي تجب فيها الزكاة فيمنعون هذه الزكاة، فالعقوبة أن الله تبارك وتعالى يمنع القطر من السماء
ويصبح القفز الذي ينزل إنما هو نصيب البهائم والقطع والكعب والأطفال الأخرى، ولولا البهائم لم ينقضوا. وتأتي بعد ذلك قضايا أخرى تفسر أيضا كثير مما نحن فيه الآن. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. فإذا نقضوا عهد الله أول عهد وميثاق أخذه الله تبارك وتعالى على الناس ألست بربكم؟ قلنا بلى. فنقضوا عهد الله ونقضوا ميثاقه ونقضوا عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خلنا الله ورسوله في هذه القضايا، فالذي يحكم الله تبارك وتعالى يسلط على الأمة أعداءها فيأخذون بعض ما في أيديها من خطواتها ويكتبونها ويكملونها باتفاقات دولية لا تستطيع معها حق شيء. ثم آخر قضية عندنا وهي وما لم تحكم أئمتهم بكتابه ويتخيل لهم مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم، فيصبح البأس والبأساء والبغضاء والعداوة بينهم وأنفسهم. وأقول يا الأحبة حينما ننظر الذي يحدث الآن في بلاد الشام وسوريا بالذات من تسليط مثل هذه الفئة العدوية على المسلمين هناك، وأعظم منه خذلان بقية الأمة لنصرة الناس والمستضعفين في سوريا، فتجد أن سببا مثل هذه القضايا مثل هذه الأمور. سببه نقض عهد الله وعهد ميثاقه ونقض ميثاق رسول الله صلى الله عليه وسلم. سببه عدم الحكم بما أنزل الله كما ينبغي، وذلك يسلط الله تبارك وتعالى الخذلان ويسلط الأعداء على الناس فيصيرون سوء العذاب، وتحدث بعد ذلك الفرقة وتحدث الخوف وتحدث كثرة القتل وتحدث الحروب وما أشبه ذلك، كلها تسليط الله عز وجل بسبب يعني كسبت أيدي الناس في الأرض ويعفو عن كثير. آخر صورة من صور العذاب التي أذكرها وهي المسح، وقلنا كما أشرنا إليه مع الخسف، لكن المسح أيضا هو صورة من صور العذاب النوع الثاني الذي ليس استئصاليا، وهذا هو الذي يعني عذب الله تبارك وتعالى به أقواما من بني إسرائيل كما قال تبارك وتعالى ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. مسخهم الله تبارك وتعالى لما خالفوا أمره واحتالوا عليه وعلى أمره تبارك وتعالى، اعتدوا في السبت لأن الله عز وجل منعهم من أن يصيدوا في يوم السبت، فكانوا يأتون فيضعون شباك من يوم الجمعة مساء ويأخذون يوم السبت ما يأخذون ويأخذون يوم الأحد، وهذا حيلهم وصلنا من يوم السبت ولا فعلنا شيء في يوم السبت، فالذي فعلناه كل يوم الأحد صعدوا في يوم الأحد وقد جعلوا شباكهم من يوم السبت. هذا صور الحيلة والاحتيال. قال الله تبارك وتعالى ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين، فمسخهم الله تبارك وتعالى جراء احتيالهم فكانوا قردة وكانوا خنازير بهذه الصورة، وهذا مسخ هو مسخ حقيقي. النبي صلى الله عليه وسلم أخبر كما سبق معنا في حديث عمر بن حصين أنه يكون في هذه الأمة خسف قد تكلمنا عنه ومسخ وقذف، وفي حديث آخر يعني أنه يكون في هذه الأمة أو في الأمة خسف أو وسخ أو في أهل القدر. وبينا في الحديث السابق أن هذا المسخ يكون إذا انتشرت العينات والمعازف وشبكت الخمور، ولذلك في صحيح الحبان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى يكون في أمتي خسف ومسخ. طيب المسخ نوعان، خاصة تكلم عن المسخ نوعان، مسخ حقيقي وهو هذا الذي ذكرناه وسيكون أيضا في هذه الأمة مسخ حقيقي، يعني أن يقلب بعض الناس قردة وخنازير، هذا سيكون في هذه الأمة كما ذكرنا، وسأريد الآن كلمة ابن القيم يتكلم عن هذا الكلام.
وتأملوا هذه الكلمة لأنها كلمة عجيبة. يقول ابن القيم رحمه الله: فالمسح على صورة القردة والخنازير، يعني مسح حقيقي واقع في هذه الأمة ولا بد. ثم يقول في طائفتين. الطائفة الأولى قال علماء السوء الكاذبين على الله ورسوله الذين قلبوا دين الله تعالى وشرعه فقلب الله تعالى صورهم كما قلبوا دينه. هذه الطائفة الأولى. الطائفة الأولى الذين يحتاجون من علماء السوء ويقلبون المفاهيم ويقلبون الدين للناس بسبب شهوات أو ما أشبه ذلك أو شبهات، فهؤلاء دواءهم وعلاجهم أن يقلبهم الله ويمسحهم قردة وخنازير. تأملوا هذا في الدنيا، وسيأتي له تكملة بعد أن يذكر ابن القيم الطائفة الثانية. قال: والطائفة الثانية من هم؟ قال: والمجاهرين المتهتكين بالفسق والمحال. إذن هذه طائفة ثانية تجاهر بالفسق وتجاهر بالمعصية وتجهر به. قال: فهذه أيضا حقها أن تستفد، وإذا بلي الإنسان بشيء فليستفد، فما دام صار يجاهر بها ويباهي بها فحقه أن يمسحه الله وأن يحمي صورته. هاتان الطائفتان اللتان تتعرضان لهذا المسح حقيقة. تأملوا بقية كلام القيم. يقول: ومن لم ينسخ منه في الدنيا، يعني قد يموت ما ينسخ. قال: ومن لم ينسخ منه في الدنيا مسخ في قبره. وهذا يفسر أن كثير من الذين يفسرون الموتى يخبرون أحيانا عن بعض هذه الصور. وإن لم ينسخ عند احتضاره مسخ في قبره، يقول ابن القيم، أو مسخ يوم القيامة. فالمسخ حاصل. الذين يكذبون دين الله ويجاهرون بمعصية الله هؤلاء يمسخون إن في الدنيا أو عند موتهم أو في قبورهم أو يوم القيامة بين يدي ربهم. ولكن ذكرنا هو المسخ الحقيقي. مسخ آخر ذكر ابن القيم وهو مسخ معنوي. وهذا مسخ المعنوي لا تقرأ بالصورة الظاهرة. الصورة الظاهرة تبقى كما هي صورة إنسان، لكن يمسخ القلب. ذكر ابن القيم له صور متعددة. قال: فتنظر إلى الرجل على هيئة رجل وقد مسخ قلبه على قلب خنزير فتراه يكل الخبث بأهله. يظهر هذا إذا تتبرج ويكون تختلط بغيرها من الرجال وتكون هي متبرجة أو تتحجب حجابا فاتنا أو ما أشبه ذلك. كيف يطلع الإنسان بهذا الأمر وأن يوصل إلى واحد من المسلمين؟ هذا هو النص المعنى. يقول ابن القيم: وهكذا ترى الرجل على هيئة رجل وقد مسخ قلبه على قلب طاووس فتراه حسن المنظر بهي الطلعة وقلبه من الداخل، يعني من خارجه ذهب ومن داخله خشب، مثل طاووس جميل في منظره وهيئته يعتني، لكن ليس جمال خارجي فقط، لا، هناك ايضا طهارة الباطن وما اجمل ان يجتمع طهارة الباطن وطهارة الظاهر في الانسان. قال: وتقول الى الرجل بهيئة رجل، يعني في الصورة الظاهرة، وقد مسخ قلبه على قلب حمار فتراه بليد الحس غليظ الفهم كثير الاعراف. هذا الصورة الثالثة وهي المسح المعنوي وبعض صورها، وذكر صور شتى على أغلب الحيوانات كثير من الناس صور من الصور. هذا يا الأحبة بعض صور العذاب التي أهلك الله بها الأمم في كما ذكرها تبارك وتعالى في كتابه، مع أنه ذكر في كل قصة سببها وسبب البلاء والعذاب والهلاك، لكن دعونا في خاتمة الكلام نجمل أهم الأسباب التي من أجلها أهلك هؤلاء الأقوام. والمقصود منها أن نحفظ هذه الأسباب، فإنها إن وجدت الأسباب وجدت ذلك المسببات ووجدت النتائج ووجدت العذاب بهذه الصور التي حدثت أو بغيرها. وتأمل الحديث المعروف الذي ذكرته السابق من أسباب وقوع العذاب
الشرك والكفر وعدم إنكاره. الله عز وجل أخبر فقال إن الشرك لظلم عظيم، وأخبر تبارك وتعالى يعني لما سمى الشرك ظلم أن الله تبارك وتعالى أهلك الأمم كما قال تبارك وتعالى وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا، يعني لما أشركوا. يقول كثير في تفسير هذه الآية الأمم السابقة والقرون الخالية أهلكناهم بسبب كفرهم وعنادهم، وكذلك أنتم أيها المسلمون احذروا أن يصيبكم ما أصابهم فقد كذبتم أشرف رسول وأعظم نبي لستم بأعز علينا منهم فخافوا عذابي ونذر. إذا هذا هو السبب الأول انتشار الشرك في أوساط الناس. السبب الثاني الطغيان وظلم العباد. يقول الله تبارك وتعالى وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وثبت في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له يوم القيامة من البغي الظلم وقطيعة الرحم. وقال صلى الله عليه وسلم إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب. وقال صلى الله عليه وسلم إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ثم قال الله تبارك وتعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. السبب الثالث كثرة المعاصي والمنكرات وانتشارها في الناس مع قلة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فما سببان. ولذلك حتى لو وجدت المعاصي والمنكرات وجد من يأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فالله تبارك وتعالى يقول وما كان ربك ليهلك القرى بظلم، يعني مع انتشار مثل هذه الأشياء فيهم وأهلها مصلحون لا زال فيهم الإنكار والمعروف والنهي عن المنكر والدعوة إلى الله عز وجل. لكن إذا كثرت المعاصي والمنكرات وانتشرت في أوساط الناس وأصبح كل إنسان يقول نفسي نفسي وفشى فيهم ضعف الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فتأمل قول الله تبارك وتعالى واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ولذلك في حديث زينب رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم يعني دخل يوما فزعا وهو يقول لا إله إلا الله ويولد العرب بشر قد اقترب فتح اليوم بضرب يأجوج ومأجوج هكذا وحلق بإصبعيه النار التي تليها. قالت زينب بنت جحش فقلت يا رسول الله أنحن وفينا الصالحون؟ قال نعم ذكر الخلف. ننظر إلى مجتمعاتهم وبيوتهم فتجد الخبث والمعاصي منتشرة ولو كانوا فيهم الصالحون لكن الصالح في نفسه صالح في ذاته. فمع وجود الصالحين وكثرة الخبث وهم صالحون في ذواتهم لم يتعدوا صلاحهم إلى غيرهم ويصبحوا مصلحين، هنا يعمهم الله عز وجل بعذاب من عنده. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي حسنه الألباني وسلم الحجر من قبله يقول لا تزال أمتي بخير ما لم يفش فيهم ولد الزنا، فإذا فشى فيهم ولد الزنا فيوشك أن يعمهم الله عز وجل بعقاب. ليش؟ لأنها كثرة الزنا انتشرت وأصبح لا منكر وأصبحت تقام دون الرعاية لكثرة الزنا وكثرة اللقطة وما أشبه ذلك. هنا يعمهم الله بعقاب من عنده. المنكرات هذه حين تظهر في الأمة وتقصر الأمة في واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتصبح المعصية ظاهرة، فانتظر قول النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو لو يشركن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. وانتشار المعاصي والسيئات مر معنا في هذا الحديث السابق حديث ابن عمر قول النبي صلى الله عليه وسلم 5 أعوذ بالله من لا تدركوهن. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي ثم يقدرون أن يغيروا. وسائل التغيير كثيرة وليس بشرط التغيير الجذري وليس بشرط التغيير باليد هذه على المراحل، لكن عندك مراحل أخرى دونها في التغيير ونستطيعها جميعا. نحن في زمن لا زال الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر محترم فيما بيننا ومؤيد، وعندنا جهات رسمية تقول بمثل هذا الأمر، وإن كان من كلامي لا أقصد بالجهات الرسمية لأن هذا واجبها العين، لكن واجب على الجميع. من خصوصا من رأى منكم ما قال من
أهل الحزب أو أهل الهيئة فقط، لا، لأن الله عاملكم منكر فليغيره بيده. فإذا أصبح المنكر يفشو في الناس ثم لا يغير، النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول؟ ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي ثم يكون لا يغير، ثم لا يغير إلا أوشك أن يعمهم الله منه بعقاب. وصححه الشيخ الألباني ومسلم الإمام أحمد. يقول شارح سنن الترمذي وسنن أبي داود يقول قال القارئ يقول إن كان الذين لا يعملون المعاصي أكثر من الذين يعملونها فلم يمنعوهم عنها عمهم العذاب. وقال العزيزي لأن من لم يعمل إذا كانوا أكثر ممن يعمل كانوا قادرين على تغيير المنكر غالبا فتركهم له رضا به. يقول ابن عباس كما في تفسير النووي أمر الله المؤمنين ألا يتركوا المنكرين المنكرين أظهره فيعمهم الله بعذاب يصيب الظالم وغير الظالم. وعن ام سلمة انها قالت كما في الامام احمد عن النبي صلى الله عليه وسلم اذا ظهرت المعاصي في امتي عمهم الله عز وجل بعذاب من عنده. فقلت يا رسول الله فيهم يومئذ الناس صالحون؟ قال بلى. قالت فكيف يصنع باولئك؟ قال يصيبهم ما اصاب الناس ثم يصيبون الى مغفرة من الله ورضوان. وهذا في الحديث الذي ذكرناه سابقا في الذين يقصد به، يقصد بالجيش كاملا اللي فيه صالحون يصيبهم العذاب ثم يبعثون على نياته. وهذا الصالح الذي لم يتمعرضه في الله قط يصيب من يصيب الناس من العذاب العام، ولكن اذا بعث على صلاحه وهداه وتقواه يغفر الله عز وجل له. طيب هذا السبب الثالث من اسباب العذاب العتو والكبر والغرور كما مر معنا في قوم نوح وقوم عاد وقوم ثمود وغيرهم. والله تبارك وتعالى يقول أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ومن صور أيضا من أسباب العذاب التي تسبب مثل هذه القضايا كفران النعم. الله تبارك وتعالى يقول وإن كان ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وكما مر معنا في قول الله عز وجل وضرب الله مثلا قرية آمنة كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. يقول المناوي في تفسير هذه الآيات يقول ما زال شيء عن قوم أشد من نعمة لا يستطيعون ردها، وإنما ثبتت النعمة بشكر المنعم عليه للمنعم. وفي الحكم من لم يشكر النعمة فقد تعرض لزوالها ومن شكرها فقد قيدها بعبارها. ويقول الغزالي والشكر قيد النعمة